حارة المغاربة. خلال نكسة عام 1967 سقط الجزء الشرقي من مدينة القدس والذي كان تحت الإدارة الأردنية في قبضة الجيش الإسرائيلي. بعد وقت قليل من دخول الجيش المنتصر إلى المدينة، لفت ضابط يدعى إبراهام شتيرن انتباه موشي ديان إلى وجود مراحيض ملتصقة بحائط البراق، فأعطاه إذن بهدمها. ولأن قيادة العدو كانت تستعد لاستقبال آلاف من اليهود في عيد نزول التوراة عند ذلك الحائط، ولأن المكان ضيق بينه وبين بيوت الحي المجاور لم يكن يتسع إلا لبضع الآلات، فقد تقرر في 10 من يناير الحي بأكمله. خلال بضعة أيام أزيحوا تماما حي أطلق عليه المقدسيون اسم حارة المغاربة لمدة 774 عاما. كان هذا الحي رمزا لتعلق المغاربة بالقدس الشريف، فمنذ السنوات الأولى لاعتناقهم الإسلام كان جلهم يمر بالشام بعد إتمام فريضة الحج حتى ينعم بإياه مسرى رسول صفحة ويحقق الأجر في الرحلة إلى المساجد الثلاثة المسجد الحرام والمسجد النبوي والمسجد الأقصى. كان المغاربة يقصدونه كذلك طلبا للفهم، كما حتى الكثير من أعلام المغرب أقاموا هناك لبضع سنوات، كأمثال الشيخ سيدي صالح حرازم المتوفي بفاس أواسط القرن السادس، والشيخ المقري التلمساني صاحب كتاب نفح الطيب. لم تكن فريضة الحاج وطلب الفهم هما الدافعان الوحيدان لتواجد المغاربة في تلك البقعة الشريفة، بل كان هنالك دافع ثالث لا يقل أهميته، وهو المشاركة في الجهاد خلال الحروب الصليبية. فقد تطوع المغاربة في جيش نور الدين وأبلوا بلاء حسنا، وبقوا على العهد زمن صلاح الدين الأيوبي إلى حتى تحررت المدينة من قبضة الغزاة الصليبيين. بعد الفتح اعتاد المغاربة حتى يجاوروا قرب الزاوية الجنوبية الغربية لحائط الحرم الشريف، أقرب مكان من المسجد الأقصى. وعرفنا منه وقف الملك والفضل ابن صلاح الدين الأيوبي هذه البقعة على المغاربة سنة 1193 583 وهي نفس السنة التي توفي فيها صلاح الدين بعد 5 سنوات من فتحه المدينة. سمي الحي منذ ذلك الحين باسم حارة أو حي المغاربة، وكان يضم بالإضافة إلى المنازل عديدا من المرافق، أهمها المدرسة الأفضلية التي بنائها الملك الأفضل وسميت باسمه. عمل الكثير من المغاربة بعد ذلك على صيانة هذا الوقف وتنميته، باقتناء العقارات المجاورة له وحبسها صدقات جارية. من أشهر هؤلاء نذكر العالم أبا مدين شعيب تلميذ الشيخ سيدي صالح حرازم ودفينة الموساني 594 الذي حبس مكانين كان تحت تصرفه.
أحدهما قرية توسم العين كريم بروحي القدس، والآخر إيوان يقع داخل المدينة العتيقة ويحدده الشرق حائط البراق. ظلت جميع تلك الأوقاف محفوظة عبر السنين، وظلت الدول المتعاقبة على الحكم تحترمها خاصة أيام الفتح العثماني وحتى بعد الاحتلال البريطاني، إلى حتى كان العدوان الصهيوني في شهر يونيو 1967 صادر الكيان الصهيوني حياة المغاربة. وفي اليوم 10 من نفس الشهر قامت قوات الاحتلال بإخلاء سكانه لتسويه بالأرض ولا تقيم مكانه ساحات عمومية تكون قبالة حائط البراق. خلال بضعة أيام أتت جرافات العدو على 138 بناية، كما هدمت جامع البراق وجامع المغاربة. وما لبث حتى لحاق نفس المسير بالمدرسة الأفضلية والزاوية الفخرية ومقام الشيخ. هكذا وفي أيام معدودة زالت من خارطة القدس 8 قرون من تعلق المغاربة بتلك الديار. حارة المغاربة قبل هدمها. تقع غرب المسجد الأقصى هدمتها سلطة الاحتلال عام 1907، وبلغ مجموع البنية الأثرية نحو 135 أثر تعود للعصر الأيوبي والمملوكي والعثماني. من جملة هذه الآثار المدرسة الأفضلية مزار الشيخ عبدون، زاوية المغاربة. وقد تحولت الحارة إلى ساحات للصلاة قرب حائط البراق حائط المبكر الغربي الذي تم الاستيلاء عليه كأثر إسلامي، الذي هو مصر رسول حارة المغاربة من أشهر الحارات الموجودة في البلدة القديمة بالقدس الشريف. وترجع شهرتها في عصرنا الحالي إلى العمل الشنيع الذي أقدمت عليه قوات الاحتلال. حارة المغاربة. حين دمرت الحارة بكاملها وسوتها بالأرض بعيد احتلال القدس عام 1967 متر، وحاولتها كاملة إلى ساحات سمتها ساحات المبكر لخدمة الحجاج والمسلمين اليهود عند حائط البراق، وذلك على حساب التاريخ والحق الثابت الراسخ في هذه المنطقة. وكانت هذه الحارة بالكامل وقف من الملك الأفضل بن السلطان ناصر صلاح الدين الأيوبي بعد تحرير المدينة من الصليبيين، حيث أوقفها على المجاهدين المغاربة الذين شاركوا في الفتح وبقيت باسمهم، وعلى مر زمان انتشرت فيها الأوقاف المتعددة من مدارس وأبنية ومسليات وزوايا وغيرها. تعد حارة المغاربة من المعالم الإسلامية التاريخية الواضحة في مدينة القدس، والدالة على الهيمنة الإسرائيلية التهويدية منذ احتلالها لمدينة القدس. وكانت تقع في الجانب الجنوبي الغربي لمدينة القدس على الغرب من المسجد الأقصى المبارك، منخفضة عن مستوى أرض ساحات المسجد الأقصى المبارك.
ويحود حارة المغاربة من جهة الجنوب سوار القدس وباب المغاربة، ومن الشرق زاوية الفخرية وإليها المسجد الأقصى المبارك، ومن جهة الشمال المدرسة التنكزية وقنطرة أمام البنرة، ومن جهة الغرب حارة الشرف. وكان يمكن الوصول وليها عبر زقاق يفصل بين زاوية المغاربة وتربة الأمير بركة خان المعروف كذلك بالمخطة الخالدية. ويعود كتاب وقفنا الملك على فضل حارة المغاربة حتى حدها الجنوبي سور القدس وإليه الطريق السالك لا عين سلوان وحدهما الشرقي حائط المسجد الأقصى المبارك المعروف. القدس القديمة. حارة المغاربة بحائط البراق، ومن الشمال القنطرة المعروفة بقنطرة أمام البنرة، ومن الغرب دار الإمام شمس الدين قاضي القدس ودار الأمير عماد الدين بن موسكي ودار الأمير حسام الدين قايم باز. وقد اختلفت أسماء المنشآت المحيطة بالحارة قبل هدمها، فقد حددها من الجنوب سوار القدس وفيها باب المغاربة وآثار باقية من القصور الأموية دار لامارت المكتشفة عام 1974. ومن الشمال قوس ولون والمعروف بأقواس تنكوز الحاملة للمدرسة التنكزية، وعلى رصافها أوقاف خاصة بعائلة الخالدي في القدس وتربة الأمير حسام الدين بركة خان. ومن الغرب حارة الشرف التي استملكتها سلطة الاحتلال الإسرائيلي وشوهت معالمها الإسلامية التاريخية. مساحات حارة المغاربة. شغلت حارة المغاربة مساحات تقدر ب45,000 متر مربع، وهي بذلك تشكل ما نسبته 5% من مساحات القدس القديمة. وقد تباينت مساحات الحارة تبع اختلاف حدودها بين الحين والآخر، فقد امتدت مساحات من حارة المغاربة قبل العهد العثماني إلى خارج السور، فعهدت بحارة المغاربة البرانية. حدود حارة المغاربة. انخفضت حارة المغاربة عن مستوى الأرض ساحاتنا المسجد الأقصى المبارك، ويحود حارة المغاربة من جهة الجنوب سوار القدس وباب المغاربة، ومن الشرق زاوية الفخرية وإليها المسجد الأقصى، ومن جهة الشمال المدرسة التنكزية وقنطرة أمام البنرة، ومن جهة الغرب حارة الشرف. وكان يمكن الوصول إليها عبر زقاق يفصل بين زاوية المغاربة وتربة الأمير بركة خان المعروفة كذلك بالمخطة الخالدية. ويفيد كتاب وقفنا الملك الأفضل لحارة المغاربة أن حدها الجنوبي سور القدس وإليه الطريق السالك إلى عين سلوان، وحدها الشرقي حائط الحرم القدسي الشريف المعروف بحائط البراق، ومن الشمال القنطرة المعروفة بقنطرة أمام البنرة، ومن الغرب دار الإمام ابن شمس الدين قاضي القدس، ودار الأمير عماد الدين بن موسكي، ودار الأمير حسام الدين قايمرزي. وقد اختلفت أسماء المنشآت المحيطة بالحارة قبل هدمها،
فقد حددها من الجنوب سوار القدس وفيها باب المغاربة وآثار باقية من القصور الأموية دار الإمارة ومن الشمال قوس ولسون المعروف بأقواس تنكوز والحاملة للمدرسة التنكزية، وعلى سافها أواقف خاصات بعائلة الخالدي في القدس وتربة الأمير حسام الدين بركة خان. ومن الغرب حارة الشرف التي استملكتها سلطات الاحتلال الإسرائيلي وشوهت معالمها الإسلامية والتاريخية. مباني حارة المغاربة. ضمت الحارة عشرات المباني التي يعود تاريخ بعضها لا العصر العربي، كان إشهارها المدرسة الفضلية. وقد بلغ عدد المباني الأثرية التي هدمتها جرافات الاحتلال الإسرائيلي 135 بناء إثريال امتدت فوق الساحات التي أخذ اليهود يطلقون عليها فيما بعد ساحات المبكرة. وتؤكد خارطة وفقية للقدس تعود ولا نصف الأول من القرن العشرين يظهر فيها تقسيمات مباني وطرق حارة المغاربة على الأرقام التي نشرت بعد العام 1967 متر حول عدد المنشآت التي هدمتها جرافات الاحتلال في حارة المغاربة. الشكل العام للحارة. تأخذ حارة المغاربة شكلا مربعا يتخلله منشآت أثرية وتاريخية قديمة يعود بعضها إلى العصر الإيبي، ويتخلل هذه المنشآت عقبات وأزقة معوجة وضيقة تسيل راتال الحارة بعضها ببعض، ويتوزع على جانبين جميع عقبة أو طريق أو زقاق. في هذه الحارة عدد من المباني المتلاصقة التي يعلوها في بعض الأحيان قناطر وبوك مع ظهور قليل للقباب مما ميز المدرسة الفضلية التي كانت تعلوها قبة مرتفعة عن غيرها من المباني، فعهدت بمدرسة القبة نقطة فصل وصافها العسلية وحيد قائلا. وتتخذ الحارة شكلا مستطيلا تتخللها طرق مبلطة ضيقة، وجميع منازل الحي ملاصقة بعضها لبعض، وهي أبنية قديمة تشتهر بآبارها وغرفها الصغيرة وجدرانها السميكة، كما تشتهر بصغر مداخلها. ومن ضمن أبنيتها مباني تاريخية إسلامية يرجع بعضها إلى زمن المماليك. أتى دخول النبي محمد عليه الصلاة والسلام مدينة القدس من بابها اليماني، كما ورد في روايات تاريخية أصبح موضعه يعهد بباب المغاربة تأكيدا منه على المكانة التي تميز بها هذا الموضع القريب جدا من الحائط الذي ربط فيه براقه الشريفة. وسيكون النبي عليه العربي الكريم قد سلك في هذه الحالة طريقه توجه المسجد الأقصى عبر الموضع الذي أخذ يعهد بعد تحرير القدس سنة 583/1187 متر. اسم حارة المغاربة التي بارك الله عز وجل موضعها الكائن حول المسجد الأقصى المبارك. وكانت الحارة قبل حتى تجرفها جرافات الاحتلال قرب الحارة للمسجد
الأقصى المبارك وحائط البراق الشريف. وترجع أهميتها في التراث العربي الإسلامي إلى كونها المسقط الذي هبط فيه البراق الشريف الذي أسرى بنبي العربي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم ليلة الإسراء والمعراج. وينقل العليمي رواية الإسراء بقوله: ثم انطلق بي جبريل حتى دخلت المدينة من بابها اليماني الجنوبي فأتى قبلة المسجد، فربط بها البراق، ودخلت المسجد من باب تميل فيه الشمس والقمر. ويضيف قائلا: نطق مكتوبية المقدس لا نفهم بابا بهذه الصافة إلا باب المغاربة. وقد ارتبط تاريخ الحارة بوجود حائط البراق الشريف الذي كان هو الآخر من جملة الأوقاف التي ضمها وقف الملك الأفضل نور الدين علي بن ناصر صلاح الدين الأيوبي، كما أنها كانت قبلة لأهل المغرب العربي ممن رأى منهم حتى يجاور في المسجد الأقصى ويرابط في القدس ليختم حياته هناك. ومقصدا للصوفية من أتباع كل من أبي مدين والغوث الحافظ والشيخ أزاهد عمر المسمودي وغيرهما. كما شهدت الحارة ملتقى أتباع الممضى المالكية بسبب تمركزهم فيها ووجود المدرسة الأفضلية التي أوقفها الملك الأفضل. تأسيس حارة المغاربة. دأب المغاربة على زيارة بيت المقدس منذ ما قبل الاحتلال الفرنجي لمدينة القدس سنة 493/1990 متر. فقد اعتادت جماعات من أهل المغرب العربي القدوم لبيت المقدس للتبرك بمسجدها والصلاة فيه. وتزايدت أعداد المغاربة والأندلسيين الذين فضلوا الاستقرار في هذه الديار المقدسة، خصوصا بعد استرجاع القدس من الفرنجة سنة 583/1187 متر. ومرة أخرى بعد ضياع الأندلس سنة 890/1492 متر. وقد ساهم المغاربة في حركة الجهاد الإسلامي ضد الفرنجة، وكان لهم دور بارز في فتح بيت المقدس وكسر شوكة الفرنجة في فلسطين. ولذلك طلب ناصر صلاح الدين الأيوبي من سلطان المغرب يعقوب المنصور إعطاء يد العون وتزويده بأساطيل بحرية كي تنازل أساطيل الفرنجة. فجهز سلطان المغرب أسطول كبيرة لمساندة الجيش الإسلامي في المشرق العربي وحيد وقد أسكن ناصر صلاح الدين الأيوبي عددا من المغاربة في بيت المقدس بعد فوز المسلمين في معركة حطين وفتح بيت المقدس على الفرنجة. ثم أوقف الملك الأفضل نور الدين علي بن صلاح الدين المساكن المحيطة بحائط البراق على مصالح الجالية المغربية المجاورة في القدس بغية التسهيل عليهم في إقامتهم. ومنذ ذلك التاريخ أخذ هذا المكان من مدينة القدس يعهد باسم حارة المغاربة. وقف حارة المغاربة. وقف الملك
فلنور الدين أبو الحسن عليا نجل أكبر لناصر صلاح الدين بحارة المغاربة على مصالح طائفة المغاربة المقيمين في القدس إبان سلطنته على دمشق / 589/1193 متر 592/1195 متر / حين كانت القدس تابعة له بغية تشجيع أهل المغرب العربي على القدوم إلى القدس والإقامة فيها ومساعدة سكانها المغاربة الذين فضلوا الاستقرار والمجاورة بالقرب من مسجدها المبارك. ولذلك خط مجير الدين / واحد / ووقف أيضا حارة المغاربة على طائفة المغاربة على اختلاف أجناسهم ذكورهم وإناثهم. وكان الوقف حين سلطنته على دمشق وكان القدس من مضافاته. وأوقف الشيخ الناسك عمر بن عبد الله المسمودي في 3 شهر ربيع الثاني سنة 703/1303 متر وقفيا كبيرا في هذه الحارة. كما يوجد وقف كبير ومشهور في حارة المغاربة يعهد بوقف سيدي أبي مدين والغوث الحافظ مؤرخ في 28 شهر رمضان سنة 720/1320 متر. فضلا عن وقف سلطان المغرب أبو الحسين علي بن عثمان المريني المؤرخ في سنة 738/1337 متر. تاريخ الحارة عند ترجع الأهمية التاريخية للموضع الذي أقيمت عليه حارة المغاربة إلى العصر الأموي حين أنشأ الأمويون عددا من القصور الملاصقة لسور المسجد الأقصى من الناحيتين الجنوبية والجنوبية الغربية. ويرجع تاريخ تأسيس حارة المغاربة إلى العصر الإيبي. وقد عرفت حارة المغاربة باسمها بعد حتى وقفها الملك والأفضل نور الدين أبو الحسن علي بن السلطان صلاح الدين الإيبي. وحافظت على عروبتها وإسلامها منذ حتى تأسست بعيد الفتح الصلاحي لمدينة القدس. وسكن المغاربة في حارتهم ولم يغادروها حتى داهمت جرافة الاحتلال الإسرائيلي بيوتهم لتدمرها بتاريخ 11/12/13 حزيران سنة 1967 متر. وكان مما ميز مسقط الحارة وجود أزاوية الختنية القريبة منها. تلك أزاوية التي أوقفها صلاح الدين الإيبي على الشيخ جلال الدين محمد بن حامد ابن محمد الشاشي / نسبة إلى شاشة التي عرفت لاحقا بطشقندي / في 18 ربيع الأول سنة 591/1191 متر / 1 / 1967.
لقد احتضنت الحارة عددا من المؤسسات الدينية والوقفية التي لعبت دورا بارزا في الحركة الفهمية والفكرية والدينية في القدس إبان العصر الإيبي ثم العصرين المملوكي والعثماني. ذكرها مجير الدين /2 حارة المغاربة وهي بجوار المسجد من جهة الغرب ونسبتها إلى المغاربة لكونها موقوفة عليهم وسكنهم بها. وتميزت الحارة بجملة من الأوقاف الكبيرة التي ضمنت استمرار وتدفق المعونات والأموال والصدقات على مستحقيها من الأصول المغربية المقيمين فيها والواردين إلى القدس المقيمين في زوايا الصوفية فيها كزاوية أبي مدين والغوث الحافظ وزاوية المسمودي فاصلة. وقد ازدهرت أوقافها في العصر المملوكي حين ظهرت أوقاف أبي مدين والمسمودي وسلطان المغرب عليا المريني، وراح سكانها ينخرطون في الحياة الدينية في القدس لا سيما إمامة السادة المالكية في القدس. وقد ظهر منهم فهماء وفقهاء وشيوخ دينين كان لهم دور بارز في تاريخ القدس الذي أخذت ملامحه تتكشف على نحو تفصيلي بعد ازدياد الاهتمام بالكشف عن وثائق سجلات المحكمة الشرعية في القدس ووثائق الأرشيف العثماني في اسطنبول. لقد امتلأ الجانب الجنوبي والغربي لحارة المغاربة بالصبار، وتحولت أجزاء واسعة منها إلى حوكير جرداء، وأحاطت حوكير من الصبار بابها المعروف بسور القدس، وغطى بعضها الآخر الجزء الجنوبي الشرقي للحارة حيث الآثار المكتشفة قبل العام 1974 والتي تعود إلى العصر الأموي في القدس، في حين تحول باب هذه الحارة منذ أواخر القرن ال12 الهجري /التاسع عشر الميلادي إلى طريق تسلكه الفلاحات اللواتي يعرضن مزروعاتهن في مدينة القدس، فضلا عن كونه أقرب الطرق إلى عين سلوان حين يطلب السكان التزود بالماء للشرب والغسيل. تدمير حارة المغاربة وتشريد أهلها كان إيام 11 و12 و13 حزيران من العام 1967 متر تواريخ من أخرى على مدينة القدس. فقد هدمت جرافات الاحتلال الإسرائيلي حارة المغاربة بأكملها التي عهدت عبر التاريخ أنها من أقدم حارات القدس الأثرية، وكان مجموع المباني التي جرفت آنذاك /135 بناء أثري.